السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا بهذا الفيديو فيه جلد كتير وفيه شغلات حلوة وفيه حماس كتير، طبعا عدد كيلات عالية. وبهذا الفيديو كمان غيرت فيه شغلات، فاذا حبيتوا الشيء اللي انا عامله جديد بالفيديوهات اكتبوا لي تحت بالتعليقات لحتى استمر بهذا الشيء. فهذا الشيء بياخذ وقت كتير وطولت لحتى انه عملت مونتاجه. بتمنى انك تقدر هذا التعب اللي انا عم بتعبه وعم قدم شيء لكم، فانتم كمان لازم تدعموني كمان، يعني يكون في مشاهدات، تعمل share لرفقاتك، خليهم كمان يشوفوا الفيديوهات. حاول انك تساعدنا بتطوير القناة ومشان نحن كمان نستمر معكم شيء حلو. فاذا عجبك هذا الفيديو اكتب لنا تعليق حلو واعطينا like و comment، comment مع نفس التعليق و comment حلو. وهلا بترككم مع فيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. ما في معنا حدا والله، في squad. وين كنت يا كيفي؟ عندك سلاح؟ ألف وسخ أنت، تستهبل أنت. لا تغلط، تستهبل أنت. لا تغلط. افتح الباب، افتح الباب. عدل. كم جن؟ بوش. لا تفنش، لا تفنش، لا تفنش. اقول كل زق بس. ضرب عليك يوتيوب. عندك عندك عندك، دير بالك. لا يا زلمة، يا زلمة. كيف شايفه انت يا اخي؟ هيك فوق. ما في خنترونا من اليمين. راندي تعال، معنا درو خوذة، ننزل فورا. قول علاء. علاء ابو سيدك. لا لا تعيدها بعد حيوان. شوفوا الصورة. سامحني بالكيل. عادي عادي. ملوحي افلت انكفشنا. شو هدول؟ تعال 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 تعال. ايمون مستحيل عاد. انا عندك. هي خرب حظي. لا يا الكعبة. قنبلة عندك دير. تعال تعال تعال. ابلع. فور تحت. Watch out. خلينا فور. انطلق انا. اعتقد لسه في اثنين. لسه في الطرف الثاني. في كار ناخذه بعدين. بدك مشاريب شي؟ لا والله ما معي، ما معي. تاخذ تاخذ طلقة كم بدك؟ لا لا. لا يا الكعبة. ميم علينا معلم. okay. لا بس واحد تاني عم يضرب له قنبلة. خليني اروح اشيل. okay. الكار زربوا علي يوتيوبر. لا في عالم. بأي بيت هو؟ والله انا مو شايف. وقعت سام. راح اقطع الطريق. في دم جوا هون، دير بالك. فرح. لازمك دم؟ لا لا الله قاطعين هون. I got supplies. لا تفنش لا تفنش يا معود. خايبك الخير. اخذ دمج. وانت؟ انا مالي علاقة بالموضوع. عاش. حبيبي بدك طلقة كم راندي؟ لا لا معي Uzi M4. بدك طلقة M4؟ لا لا معي طلقة M4. خليني اروح اشيل الكارت تبعي معناته. يلا معي scope 4 بدك؟ لا معي. بس الكار وين كان يا الله نسيته. الزاوية الثانية. عالم عالم عالم. يا زلمة هدول ما يخلص. مايك صار كلهم قنبلين. هدي راندي. ارسلني اليكم حمزة. شنو؟ ارسلني اليكم حمزة. عاد روح. بس بس برحمة الوالدين. تعال معي. شلون الحجي؟ لا يا الكعبة. ما عاد تخلصوا، ما عاد نخلص منكم. ما حدا عم يحكي شيء؟ والله مو سامع حدا. والله بدي كان يحسب السؤال. ما عارف شو وشنكي تدمرت معلم. نحكي بالإندونيسي. لا سؤال فني، وين كان الكار؟ مع أي واحد؟ هون هون هون، تعال تعال هون. Watch out! شو بالحركة؟ شفطه؟ درب صح، عند البيت هذاك. ايه عند البيت لما كانوا اثنين. كانوا ثلاثة. اثنين. ثلاثة اثنين كانوا. قريبين قريبين عند البيت. الله اكبر عليك. راندي واحدة أمي، نعم ثلاثة. زرب عليك يوتيوبر. طفلة هلا ولا مرحبا. ليك قاعد ليك بربك. شحم شحم انت.